كلمتين وبسرعة. في ناس بتسافر عشان حلم، وفي اللي بيسافر هروب من مشاكل، بس كلهم بيتعبوا وبيشيلوا هم الغربة. المشكلة هنا مش في التعب، المشكلة إن في منهم اللي حقه بيتاكل، واللي طالب بحقه بيبقى قليل الأدب. العامل يا أخوانا مش عبد، والمغترب مش شحات، ده إنسان وله كرامة وله بيت. افتكر كويس، 3 أنا خصمهم يوم القيامة، وذكر منهم النبي صلى الله عليه وسلم: رجل استأجر أجيرا فاستوفى منه ولم يعطه أجره. يعني اللي بياكل حقوق الناس ربنا خصمه يوم القيامة، ودي مصيبة، لأن الخصم مش بشر، الخصم هو رب البشر. يا صاحب الشغل اتق الله، لا صلاة ولا عمرة ولا حج ولا استغفار مش هيمسحوا ذنبك طول ما في حق متعلق برقبتك. مفيش حل ولا مخرج، الحل الوحيد انك ترجع لكل واحد حقه. وصدقني انك ترجع الحق ده في الدنيا اهون مليون مرة من انك تتحاسب عليه في الاخرة، لان يومها لا هيشفع لك لا مدير ولا تنفعك سلطة. حق العامل مش تفضل منك، ده واجب عليك. واللي بيظلم الناس ربنا بيمهله، بس ما بيسيبش.